700 درهم. ها هو صاحبي شحال عندكم؟ 6500. هذا اللي كيقولوا فيه 8000 درهم اللي كتصوروا لنا ب 8000 درهم، والو 1700 درهم جبت تخلصني. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عواشر مبروكة، كنتمنىكم انكم تكونوا بخير وعلى خير في هذه العواشر المباركة ان شاء الله يا رب. المهم جبرتونا اليوم طالعين للسوق ديال الحولي، من بعد ما بزاف ديال الاصدقاء ديالنا قالوا لنا نطلعوا نشوفوا الاثمنه ديال السوق حتى ما شافوناش هذا العام هذا، ولكن دابا حاليا جبرتونا طالعين. كنا كنطلعوا كنخدموا بحكم اننا حنايا صحافة، ولكن دابا حاليا باش تشوفونا في السوق ونسقسوكم حتى على الاثمنه. حتى الا جبرنا ديك الحاولي اللي قال له وزير ديال 1000 درهم ولا 1500 درهم نشريوها ما نخسروا والو، ولكن شوف ما شرينا، وحتى اذا شرينا شي واحد زايد معنا نصدقوه. غنعملوا لكم واحد اللعبة مزاوده وخصو يعني، وانا غنكون ايمون نصوصا ان شاء الله يا ربي. كاميرا ما غنبينوهاش، يعني غيكون شبره في يدو عادية، غتشوفوا الاثمنه اللي كيتقالوا بلا كاميرا. خلينا من الصحافة والاثمنه اللي كتسمعوهم في الصحافة ديال 2000 درهم ما نعرف، غتسمعوا الاثمنه الحقيقية بلا كاميرا بلا والو. غتشوفوا الاثمنه اللي كيتقالوا ملي كتزال الكاميرا، ماشي ملي كتكون كاميرا وميكرو الى اخره، باش تشوفوا الحقيقة الاثمنه كيفاش عامل. حقاش مؤخرا عشنا معاهم واحد السيناريوهات في شكل كتسقسي على الثمن، ملي كتمشي تصور معاه كيعطيك الثمن، وملي كتزول الكاميرا كيقول لك ثمن اخر، كيقول ثمن اخر. وكيف ما شفتوا كاين فيديوز منشورين عند بزاف الباجات والجرائد ديال الاثمنه اللي كيتبدلوا ولا الحوار الثنائي اللي كيكون وسط الكاميرا وبلا كاميرا. اليوم غتعيشوا الواقع معنا، اليوم غنطلعوا غنشوفوا الاثمنه الحقيقية اللي كاينه في السوق. المهم بقاو معنا باش تشوفوا ان شاء الله يا ربي. اذا كيف ما كتشوفوا معنا حنا حاليا نزلنا للسوق ديال الحاولي، خليكم تشوفوا الاثمنه مع العافية. يلا بحال شحال هاد البركة مرضي؟ شحال؟ واحد دابا بحال هذا بحال 2800. تبارك الله. اذا كيف ما كتشوفوا حنايا باقيين جالسين كنتساراو، ما كايناش الحولي ديال 1000 درهم، باقيين جالسين كنفتشوا عليه. ان شاء الله بدينا الحولي الاولاني قال لك اسيدي ب 2800 درهم غير قطيوط. المهم نزيدو نفتشوا. شحال البركة مرض؟ الله يجعلهم التحية، عواشر مبروكه التحية ان شاء الله. الحمد لله. زواج 54 هي ماني هاتين هاتايا 54 هات 55. شحال البركة؟ 55. هات سيدي 300. شحال؟ شحال؟ على الحساب ديالنا قال لك 2750. 55 في هذا 55. 2750. 750. الله يلا عادي تخشى. عندك تما راه تما توقف على القانون. شحال البركة مرضي؟ 290. 290. شحال هذا مرتي؟ 6500. قال له 6500 وكوزايده. هذا نحاول. اسمع اسمع شنو قال لك؟ قال لي 6500 ودوز هكذا وقلبوا بيدك. ودوز زايدة وقلبوا بيدك. صاحبي عرفتي شنو يعمل؟ قال له دوز زايدة ودا زايدة مي دازا. والله الا داز يمشي بحاله عمل بالناقص. شي على هاد الاثمنه قسما بالله ما تقدر تعمل لا اجر لا حتى شي حاجة، والله العظيم ما تشري لا انت ضحية، ما تقدر انك تعمل الاجر بحالك بحال الناس. دابا حنا كنباقشوا على شي حاولين واحد الدرويش في يد الله لا جبار بواحد المبلغ اللي نقدروا عليه حنا، ولكن هاد الاثمنه بان ما نقدروش، ولا يكلف الله نفسا الا وسعها. باقي نزيدو ندوروش من السلام عليكم رجع رجع باقي الخيرات. سقسي على هذاك اللي واقف. فين هو واقف؟ شحال هذا؟ 280. صوموا هاد البركة هادي وشوفوا شحال عاملين. تمام. 5000. شحال داك شوية؟ 5300. فين خلفو 5000 وشوية. خلفو خلصو 100 درهم وزيدو نشبرو معاك. وهذا الصغير هذا اللي قدامك؟ لا ما دايش. بعدا شي واحد طالع، كاين واحد اخر كيمشي يشري ما كيقولها له حتى شي واحد. كيف عليهم كاين والله العظيم. قال على 3000 درهم قطيوط صافي. والله العظيم 3000 درهم. انا بيدي كنت نساقس. كنا احسن منه. اللي واقف هذا ما نعرف. الاسباب زعما صافي تشوف حالكم نتوما صافي شفتوا بحال هكا تبارك الله. وين تتباع بيها؟ وين دخل مع راسه؟ الله يحسن العون. كيقول لك كلشي ماشي يحيد، ما كنظنش الناس ماشي يحيدوا. الدرويش اللي ما غاديش يعيد، الدرويش ما يحيد. اما الطبقة المتوسطة والغنيه كما غادي يعيد، الدرويش اللي ما غاديش يعيد. وشنو هو الحل؟ ورينا محمد. هذا كيقولوا فيه 8000 درهم، كتصور لنا 8000 درهم واحد. ضخمو كيقولوا شوف 470 470 470. اذا شوف اللي ما عندوش شي من 6 شهور ما كاينش تحية، فوق 6 شهور ذباح وديال ربي. كاين يا خويا المشكل كاين عندك الحق. 1700 درهم ها هو صاحبي، شحال عندكم؟ ها هو 1700 حتى جبت فلوس خلصها. شحال عندكم صاحبي؟ ما يمشي لك شي اخر للحاول كبير يقول لك لا لا. هاب ذاك هذاك الثمن الاخري ديالو 2700 درهم، الثمن الاخري ديالو خلصني ما طلقني. 1700 درهم ما قلتلكش 2000 درهم طاو، انا باقي في الكلمة ديالي. لا سيدي حوالي 1800 درهم 1700 درهم جبت خلصني. هذاك 2800 درهم. الصحافة باقا كتصور وهاد الدليل. راه اللي ديك الخرفان بويط طلعت. لا سيدي راه ديك الخرفان بويط. وديك الدري اللي معايا راه ديك الخرفان بويط. لا جبت خلصني حدا الناس. لا قلت لك هادو، ما قلت لكش هادو، كان عندك كلمة ديالي. لا ما قلت لكش، جيت عندك قلت لك كل شيء. ولا قيل الطرفيه الصحافة كتصور يبيع لي حدا الصحافة. كنبيع بوجه احمر 1700 درهم. سداه ها هو. انا اللي باين هي الدولة حددت الثمن 77 درهم في مرجان ديال البرقي، 82 درهم ديال السردي، يعني حددت وخلتنا حنا مع بعضياتنا كنتقاتلوا. وهذا الحولي هذا اللي دابا ب 2000 درهم، هذا 1700 درهم. خير تعدد منكر، هذا منكر، هذاك واقيلا ما تيش نضحي هذا ب 1700 درهم. هو كيقول بان هذوك هو كيقول لك، هو قال بان بالنسبة هو الثمن ديال السوق بصح هذا هو اضعف ثمن اللي كاين في السوق. الله يحسن العون الدرويش. هو قال لك زعما هادو راه فايتين 6 شهور، يعني راه هذاك دابا كيبقى المسالة ديال العلماء اللي هذه هي، وبنادم اللي كيفهم في الكسيبه كيشوف السن ديالو مثلا، وهذيك واحد شحال كيقول 6 شهور 8 شهور حتى عام. بغيت نسولك دابا انت ما كتكسب هنايا، شحال الاثمنه ديال السوق؟ الاثمنه ديال السوق هنايا شحال الاثمنه ديالو؟ غير الشهر. ها؟ غير الشهر. لا ما نعرفش الشلحه، انا نهضر لك بتجيب ليا. بتجيب ليا شحال الاثمنه ديال الكسيبه؟ معنى الثمن كاين ثمن متوسط شوية. شحال هذا المتوسط؟ مثلا شحال كيوصل؟ شحال كيوصل الثمن؟ كاين سيدي 420 450 460 حتى 500 حتى 400 حتى 300 الفوق. دابا انت شحال وانت كتكسب هاد الكسيبه هادي؟ عامين وانت تسرح فيها. شحال مشات لك ال salaire ديالك؟ شحال خسرتي فيها؟ خسرتي سيدي كيلو العلف الفرنكات ديالكم، خسرتي سيدي 30000 ديالنا. شحال هادو 30000 ديالنا؟ 30000 1500 ديالكم نتوما. 1500. إيه. تبارك الله. نضعي راه كاين تربيه بالخضيه. انا بتربيه بالخضيه. انا خسرت عامين ما عنديش والو. وكان اللي شرا السوق يمشي السوق ما نعرف يدير، ما نعرف تربيه بالخضيه. جالكم الدعم ولا والو؟ جات 3150 درهم. الله ينصر سيدنا، الله ينصر سيدنا اللي عطانا، الله ينصر سيدنا، الله ينصر سيدنا اللي عطانا. المهم جبرتونا ان شاء الله. دابا سالينا الخدمة ديالنا، منا حجه، منا زياره، منا تغطيه، منا vlog. الاجر اللي طلعنا عليه واقيلا كما دبرنا السيزوكي ودبرنا الحاول ان شاء الله لواحد السيدة، واخا اخر ما بغاش يبيعنا الحمد لله كاين المحسنين، باقي بنادم كيعمل الاجر. الله يجعل لنا هذا السيد هذا اللي غيصدق الحاولي في ميزان الحسنات ديالو. امين يا رب. الله يجعلها في ميزان الحسنات ديالنا حتى حنايا. واخا الصداقة كيقول لك خصها تمشي مستورة، ولكن اللي عطى شي خصو يعرفوا فين مشى. ان شاء الله غيمشي للسيدة اللي محتاجه باش يفرحوا ديك الوليدات ديالها. وانا ساليت، السلام عليكم، العافية عاد عايز. السلام عليكم.